الجوانب الإنسانية في حياة خير البرية صلى الله عليه وسلم. دعوة من النبي المصطفى إلى الإنسانية وإلى الرحمة، دعوة إلى كل طبيب أن يكون إنسانا ورحيما بمرضاه، دعوة إلى كل غني أن يكون إنسانا ورحيما مع جميع الفقراء، دعوة إلى كل عالم أن يكون رحيما رفيقا بكل من يتعلمون منه، دعوة إلى كل تاجر أن يكون رحيما وإنسانا بكل من يبتاعون ويشترون منه، دعوة إلى كل والد أن يكون إنسانا ورحيما بأبنائه، دعوة إلى الأبناء أن يكونوا رحماء رفقاء بآبائهم، دعوة إلى كل زوج أن يكون إنسانا رحيما بزوجته، ودعوة إلى الزوجة أن تكون رحيمة بزوجها. فالدين الإسلامي هو دين الإنسانية لجميع الخلائق. خلقنا الله تبارك وتعالى من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. وها هو الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه يرفع شعار الإنسانية يوم أن وقف على جبل عرفات يوم حجة الوداع، قال يا أيها الناس كلكم لآدم وآدم من تراب، ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا عجمي على عربي إلا بالتقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. المولى تبارك وتعالى كرم الإنسان لإنسانيته فخلقه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له الملائكة وكرمه على جميع الخلائق على هذه الأرض. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. هذا تكريم المولى تبارك وتعالى لك أيها الإنسان. فسنة النبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه ما جاءت إلا لتعلي من الإنسان لإنسانيته. القرآن الكريم بآدابه وأحكامه وشرائعه ما جاءت إلا من أجل هذا الإنسان. الله تبارك وتعالى ذكر كلمة الإنسان في القرآن 63 مرة، وذكر كلمة بني آدم في القرآن 6 مرات، وذكر الله تبارك وتعالى كلمة العالمين في القرآن 70 مرة، وذكر الله تعالى كلمة الناس في القرآن 240 مرة. بل إن أول آيات نزلت من القرآن
يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إن النبي المصطفى جاء رحمة للبار وللفاجر، فمن آمن برسول الله وصدقه في الدنيا رحم في الدنيا وفي الآخرة، ومن لم يؤمن ويصدق برسول الله في الدنيا رحم في الدنيا وأجل له العذاب في الآخرة، وذلك لوجود النبي المصطفى على هذه الأرض. فكان قبل مجيء النبي المصطفى كان الله تعالى يعاقب الأمم الكافرة. قال الله تعالى: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. لكن عندما جاء النبي على هذه الأرض رفع الله عز وجل العذاب عن الأمم الكافرة، فقال الله تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. النبي المصطفى وهو جالس في المسجد مع صحابته، وإذ امرأة أتت إلى المسجد وقالت: أين رسول الله؟ فقال لها: ها أنا يا أمة الله، تعالي، ماذا تريدين؟ فقالت: يا رسول الله، إني زنيت فطهرني من الزنا يا رسول الله. وانظر كيف تعامل النبي المصطفى بإنسانية وبرحمة ما بعدها رحمة. المرأة تقول: زنيت يا رسول الله فطهرني من الزنا، فيدير النبي صلى الله عليه وسلم وجهه عنها لعلها تقول ما قالت وتنصرف من أمام رسول الله، لكن المرأة قالت مرة ثانية: زنيت يا رسول الله فطهرني من الزنا، فيلفت النبي وجهه عنها ويقول للصحابة: أعقلها فيه شيء؟ عقلها متزن؟ عقلها ناضج يفهم ما تقول؟ قالوا: نعم يا رسول الله، إنها الغامدية. فقالت: يا رسول الله، إني زنيت وحبلى من الزنا يا رسول الله. هل أمر النبي بقتلها هي وجنينها؟ هل أمر النبي أن يضربوها وأن يفعلوا معها أي شيء؟ إنما قال الرسول لها: اذهبي حتى تضعي هذا الطفل. فذهبت المرأة ومرت شهور الحمل، ويوم أن ولدت المرأة جاءت بطفلها الصغير ملفوفة بخرقة من القماش وقالت: هذا الطفل يا رسول الله ولدته اليوم. فقال النبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: الرسول الإنسان، الرسول صاحب الرحمة على هذه الأرض. من يكون لهذا الطفل الصغير؟ من الذي يرضعه؟ اذهبي فأرضعيه حتى تفطميه أيتها المرأة.
النبي يعيدها مرة والثانية لعلها لا تعود، لكن بعد العامين وبعد أن فطمت هذا الطفل الصغير جاءت به على كتفها وفي يده قطعة من الخبز على أنه أنهى الرضاعة، وقالت: ها هو يا رسول الله، طهرني يا رسول الله. فقال النبي المصطفى: من الذي يتكفل بهذا الطفل الصغير؟ قال: رجل من الأنصار. أنا يا رسول الله. قال النبي: إن الذي يتكفل به إنما يكون رفيقي في الجنة يوم القيامة. ثم أمر النبي المصطفى أن يعدوا هذه المرأة لترجم، وأثناء رجمها جاء بعضا من الدماء على وجه خالد بن الوليد وعلى ثيابه، فسبها ولعنها على مسمع من رسول الله. فقال النبي المصطفى: لا تسبها يا خالد، فلقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لتاب الله عليه. صاحب مكس أي الرجل الذي يعين الظلم على ظلمهم، يعني ليس ظالم وفقط، إنما يعين الظلم على ظلمهم. لو تابها توبة هذه المرأة لتاب الله عليها. النبي يعد نفسه ليصلي عليها، فقال عمر بن الخطاب: يا رسول الله، أتصلي على امرأة كانت زانية؟ فقال النبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: لقد تابت توبة لو قسمت على 70 من أهل المدينة لوسعتهم. كفى أنها جادت بنفسها إلى الله تعالى. إنسانية ورحمة ما بعدها إنسانية. أنس بن مالك يقول: خدمت رسول الله 10 سنين ما قال لي أف قط. خدم رسول الله 10 سنوات ما نهره وما قال له شيء يغضبه. لذلك اسمع إلى أنس وهو يصف رسول الله. قال: ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله، ولا شممت مسكا ولا عنبرا أطيب من ريح رسول الله. أمنا صفية رضي الله عنها جاءت بإناء فيه طعام إلى رسول الله، وكان حينها في بيت أمنا عائشة. الرسول معه أصحابه، فدخلت أمنا صفية بالطعام، فعلمت أمنا عائشة بهذا الأمر، فخرجت وأخذت الإناء وألقته على الأرض. طاح الطعام هنا وهناك. موقف حدث أمام الصحابة. ماذا يفعل رسول الله؟ أيضربها؟ أيقول لها ألحقي بأهلك؟ أيسبها ويلعنها؟ ما فعل رسول الله ذلك، إنما قال لأصحابه: لقد غارت أمكم، لقد غارت أمكم. انظروا كيف عالج رسول الله هذا الموقف بكل إنسانية وبكل رحمة. نختم حديثنا بهذا الحبر اليهودي زيد بن سعنة. كان حبرا من أحبار اليهود، أراد أن يختبر النبي في إنسانيته ورحمته، وكان له مال
لكن موعد السداد لم يأتي بعد، ما زال هناك وقت على السداد. فقال أذهب إلى رسول الله وأختبره. فذهب إلى النبي والنبي واقف مع أصحابه، فأمسك برسول الله هكذا وقال يا محمد ألا تقضي ما عليك من دين؟ فقد عرفت عنكم يا آل عبد المطلب أنكم تماطلون في الحقوق التي عليكم. فقام عمر بن الخطاب ونزع سيفه وهم أن يضرب هذا الرجل، فاحتمى هذا الرجل برسول الله، الرجل الذي أتى ليعتدي على رسول الله هو الآن يحتمي به من عمر. فقال له رسول الله لا يا عمر، لا تفزعه يا عمر، لا تروعه يا عمر، إنما كان عليك أن تقول له أن يطلب حقه بأدب، أن يطلب حقه بدين، أن يطلب حقه بكل إنسانية ورحمة. ثم قال رسول الله اذهب يا عمر وأعطه حقه، ثم أعطه مالا آخر من بيت مال المسلمين جراء ما روعته وأخفته يا عمر. إنسانية الحبيب المصطفى. والرجل يمشي مع عمر بن الخطاب، فإذ به يقول ألا تعرفني يا ابن الخطاب؟ فقال